هل عمرك فكرت بينك وبين نفسك تقول بس لو اعرف ايه اللي العميل كان بيفكر فيه؟ ابسط طرق معرفة ايه اللي العميل او ايه اللي عميلك بيفكر فيه هو تقييم تفكيرك انت باستمرار لما تكون في حالة تأهب للمعرفة. باحثين علم الأعصاب الحاليين ساعدونا على فهم أفضل على حاجة اسمها باينج برين، وده بالعربي يعني العقلية الشرائية أو الدماغ الشرائي. وأعتقد في أمثلة عندنا بنقولها أو ممكن بفهم البلدي شوية للتجار لما يجي يقولك الشخصية دي عقليته عقلية شرائية، الراجل ده بيعرف يشتري أكتر ما بيبيع. وهنتعمق في الموضوع ده إن شاء الله في كورس تاني هيكون شامل علم المبيعات، وده هيكون مهم بالنسبة ليك لأنه لازم يكون عندك أساسيات عملية معرفية عن إزاي عميلك هيحللك أنت شخصيا وهيحلل مشاكلك وهيحلل حلولك لحل مشاكله. إحنا عارفين إن الناس بتشتري من ناس بتثق فيهم، وإن الناس بتثق في الناس اللي بتحس بألفة معاهم، وإن الناس بتحب الناس اللي بيتواصلوا معاهم. حاجة تحطها في دماغك ان اي حد بتاع مبيعات بيعرض عرض الشركة او بيعرض بروفايل الشركة وخدماتها بدري عن اللي احنا قلنا عليه، فهو في الحقيقة مش بيعدي مرحلة الثقة اللي ممكن يكتسبها من عقلية العميل، بالعكس ده في الحقيقة بياخد العميل لمكان كله شك وعدم ثقة. في ابسط طرق الفهم هنا فلترة ومراحل اللي العقل الشاري بيفكر بيهم: امان، اتصال، ثقة، فهم، فرصة، ومصداقية. خليني اشرح لكم اكتر على هيئة قصة انت نفسك ممكن تتحط فيها. خلينا نفترض ان انا جيت ورحت حطك في مدينة وسط البلد بتاعت مدينة كبيرة جدا وعمرك ما رحتها ولا تعرف حتى لغتهم. ممكن تقول زي مثلا ساو باولو في البرازيل، وما معكش اي انترنت ولا اي جهاز يقولك اتجاهك فين او ازاي ولا تركب ايه. وفوق كل ده خلينا نقول مثلا افتراضا ان انت سمعت في نشرة اخبار او شفت تقرير عن عصابة مجرمين منتشرين في مدينة ساو باولو. هنا ردود افعالك الحسيه دلوقتي عليها عبء زايد من كل اللي بيحصل حواليك، مخليك ماشي تبص على شخص شخص، عمال تعمل مسح لوشوش الناس، بتعمل فحص لوشوش الناس. مش كده وبس، لا وكمان عينيك على ركن ركن، شارع شارع، بتفحص شارع شارع بكل خطوه الناس بتخطيها. بتحاول تتاكد انك حاطط نفسك او بتحط نفسك في مكان او في مستوى من الامان. اهو صدق بقى او ما تصدقش، عميلك دماغه بتشتغل بنفس الطريقه، لان العملاء فعلا بتبص على ان البياعين هم عصابه من المجرمين او غير جديرين بالثقه، زي المثال اللي حطيناه دلوقتي ده بالظبط. طب برجوعنا لموضوعنا، تفتكر انت دماغك دلوقتي في وضع اعاده تشغيل او في وضع ردود فعل مقاومه؟ ايه ده؟ مش فاهم ايه اللي انت بتقوله ده. انا هقول لك، تعالى دلوقتي نفترض ان في وسط كل ده حد جالك يقول لك هاي ازيك، انا اليساندرا، انا هنا علشان اساعدك تعرف اتجاهك ازاي واوصلك لفندقك بامان. مش بس كده، لا وكمان هتحكي لك عن عيلتها وهتحكي لك عن حبها لمساعدة السياح في بلدها. هنا آلية الدفاع الخاصة بيك عن البيئة حواليك لسه عالية، ولكن بدأت ثقتك في أليساندرا لكونها بس فتحت باب المساعدة ليك، خاصة إنها ما بدأتش كلامها معاك بقى بتفاصيل شعورك وبإيه اللي ممكن تقلق منه وإيه اللي ممكن ما تقلقش. وإنت نفسك لما بدأت تمشي وتقوم بمتابعتها عرفت واكتشفت إنها عارفة المنطقة كويس وإن اتجاهاتها سريعة وحسيت فيها بالأمان. ده أساس وسلوك العقل الشاري، بيسعى في الأول بأنه يتجنب المخاطر، وبمجرد ما يحس أن الخطر بدأ يقل بيبدأ بعملية البحث في نقاط الاتصال اللي توصله للثقة. وانت لو حسيت باتصال، الثقة بتيجي مباشرة وبتخليك تكتشف فرص اكتساب أشياء إيجابية. في الآخر انت هتتحقق من صحة كل المشاعر السابقة إلى المدى اللي يوصلك إذا كان البياع ده جدير بالثقة هو وشركته ولا لأ. واكبر تأثير إيجابي على عميلك في إنك أنت تمشي في طريق الاتصال، ومن الاتصال للمصداقية. تعال مع بعض نعرف إزاي تقدر تقيم العملية دي. هل تقدر بسرعة وبصدق تخلق ثقة عن طريق التواصل مع عميلك من خلال اعتقادات مشابهة؟ ده بيساعدك في التخلي عن الآليات الذاتية وبيوصلك للثلاث مراحل الأولى اللي اتكلمنا عليهم: أمان، اتصال، وثقة. هل تقدر تعزز الثقة دي عن طريق فهمك وتعاطفك مع وضعهم ومشاكلهم؟ لأن ده بيكمل المرحلة الرابعة، الفهم. هل تقدر بوضوح تبين لهم طريق مضيء بنتائج نجاحهم؟ هنقولها بطعم المرحلة الخامسة وهي الفرصة، وده لتوضيحك للخيارات المتاحة ليهم. هل انت وشركتك تقدروا تثبتوا قدرتكم على حل مشكلتهم فعلا؟ ودي المرحلة السادسة، المصداقية.
ملخص الموضوع هو انك انت بتخلق بيئة من الامان والثقة عن طريق اتصال جيد بينك وبين عملائك، وتظهر فهم واضح لمشاكلهم، منها هيتضح الفرص المتاحة بكل بساطة. وبيتكمل الموضوع بإظهار مصداقيتك لمساعدتهم في حل مشاكلهم. متابعتك للطلبات وللبيئة دي مهم جدا، لأنه بيخلي عقل عميلك يشتغل عن طريق أمر طبيعي جدا لمعالجة الأمور، وبتساعدك أنت على تحقيق المزيد من النجاحات الصادقة.